الو. مرحبا. مرحب. شلونك كيف؟ بخير اذا انت بخير. عباس علي جواد من بغداد. عباس منين تتابعنا من بغداد؟ من الثورة. حياك الله. حياك الله. أشكرك. هاي المنطقة بها أجواء العيد تجنن، صح؟ صحيح. مو؟ نعم. الأطفال تشوفهم بالشارع وواحد يروح لأحد، يعني بيناتهم شوية صلة رحم كلش حلوة. منطقة شعبية. وشايين الحظر من القاموس. طبعا تحياتنا لهم، ناسهم الطيبين وروحهم الحلوة والناس اللي فعلا تستحق تعيش. يلا اختار لنا. نعم 11. 11. يلا سؤال، شلونك بالطوبة؟ ايش؟ بالطوبة مو زين. مو زين؟ يلا لعد هاك هذا السؤال رياضي. العراق واجه نيوزيلندا في كأس العالم للقارات، فكم كانت النتيجة؟ 3-0. لا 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 لا، هم 3 يعني. لا هم ولا هم ولا ذولاك. تعادل. ايش قد؟ اي تعادل ايش قد؟ 0-0. صح. مبروك عليك، اسمك دخل ويانا بالقرعة. شكرا لاتصالك.